السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا بوليرو فيه قطعة هنا، فيه قطعة إضافية هنا. هاد البوليرويات كيتلبسوا فوق العبايات، كتكون عباية سامبل. هاد اللون تيجي معاه الكحل بزاف. هذا بالنسبة للمحجبات. بالنسبة للأخوات الأخريات ممكن تلبسوا مع السروال شوميز من تحت ولا بودي ولا المهم كتلبسها مع السراويل. هنايا التبطين ديال الخلف ما خيطتش، هنايا درت الفيزلين ولصقته ما يتحيدش. هنا هاد القطعه راني مصوراها كيفاش دزت لها هاد لي بلي، قطعه لاصقه. هادي كتخيط من الداخل وكترجع لبرا، يعني هذا هو الداخل هانتوما مفيني حتى الداخل مفيني. صافي على هذا الشكل. هنا الخياطه ماشي كنردوها للداخل، كنردوها لبرا، كتفينا على برا. هذا هو وجه الثوب، فيه فاش فينيت الهبطه ديال البوليرو. هنا فينيت الهبطه ديال البوليرو. هذا الثوب هذا من هنا ما كيتخيطش، يعني ضروري الثوب اللي غديري به هذا البوليرو يكون ما تيتسربش، بحال هذا ما كيتسربش. على هذا الشكل كيتخيط حتى لتحت عادي، خياطه عاديه. يعني هذا البوليرو المميز فيه هي هذه القطعه هذه، يعني هذا هو المميز فيه. هنايا كاين حزام، بلاصه تيدخل الحزام سون مونش. بغيتي ديريه بلي مونش ممكن ديريه بلي مونش، انا درتو سون مونش متر اونس كفاتني ليه. ولكن هاد الثوب فيه العرض تقريبا، راه فيه 2 متر ديال العرض. هاد الثوب هذا فيه العرض، يعني باش ماشي تاخدي الثوب عادي فيه غير متر ونص وتقولي ما كفاتنيش. هاد الثوب فيه العرض، يعني فيه 2 متر ديال العرض. كتجي هذه الخيطه هذا بوليرو كيتلبس فوق العباءه. فيه حزيم كيبقى محلول، هو كيبقى محلول، ولكن اللي كنتي غتلبسيه مع السروال بغيتي تسديه وتيبقى القدام محلول، لان فيه العبار نيشان ما فيهش زياده، ما فيه حتى زياده. هنا القدام ما فيهش زياده باش يجيك كروازه يتسد ولا شي حاجه، يعني غيجيك نيشان مع لا سانتور، يعني كيبقى محلول. بالنسبه للاخوات اللي دايرين الحجاب كيلبسوا العباءات كيجي رائع بهذا الشكل. هنا كنا هبطنا بفي على شكل في 40 سنتيم، يعني حتى الخصر من هنا لهنا كنا هبطنا على شكل في 40 سنتيم. صافي هذا هو البوليرو، هبطة عادية، بصلته كلها عادية. يعني المميز فيه هي هاد القطعة هذه. صافي كيجي راقي في اللبسة جدا يعني وجميل، وما يعني ما دايرش بزاف، ما كنشوفش كاع تقريبا، ما كنشوفوش كيتلبس بزاف. كيجي زوين. نصوركم عن قرب باش يبان افضل. هنا الظهر عادي جدا، فينيسيون ديال الكول. قلت لكم ما خيطتش باش ما تبقاش الخياطه. هنا حزام، فاش كتلبسي العبايه كتشدي هاد الحزام للور بهذا الشكل، كتزيريهش، كتخليه غير هكا مطلوق،
كديريه مع العبايه، كيتلبس مع العباءه للمحجبات، عباءه سوداء. هاد اللون كيجي معاه بزاف، هاد اللون ما عرفتش باين لكم مزيان ولا لا، ما عرفت سميتو. مطرد، هاد اللون مطرد كيجي مع الكحل رائع. ان شاء الله هنا غادي نبداو نتصلوا البوليرو ديالنا. غنحطوا الثوب على 4، غنخليو 2 حتى 3 سنتيم شيطه، وغادي نقطعوا من الامام، غنخليوها زايده على الامام، وغنقطعوا الحاشيه. ضروري نقطعوا الحاشيه ديال الثوب لان الثوب كيتيره، الا خيطنا الحاشيه غادي تجمع لينا في الامام، واخا تعيي ما تحدديها ما غاديش تطلق لك. غادي نحددوا الكول، عندنا 2 لا 9 في الخلف. هنا غنفصلوا الامام هو الاول لان عندنا التركيز زايد ب2 سنتيم على الخلف، لان فيه قطعه غنزيدو فيه 2 سنتيم. غنحددو الكتف ديالنا وكذلك الكتف ناقص سنتيم حتى 2 سنتيم على العبار العادي. يعني غتنقصي من الكتف ديالك 2 سنتيم حتى لسنتيم، سنتيم حتى 2 سنتيم. غادي نهبطو بالتركيز اللي بغينا، التركيز اللي عندك في العبار ديالك، وغتزيدي عليه 2 سنتيم بالنسبه للامام. كنهضر للامام لان فيه هذا الاختلاف، لان فيه قطعه. غنزيد 2 سنتيم في التركيز ديال الامام لان فيه قطعه. من بعد غناخذ البيست ديالي، غندخل ب2 سنتيم على الصدر، وغادي ندير الباسان كذلك. نحط العبار عادي هنايا، ما فيه حتى شي تغيير، وغنهبط حتى لتحت. ناخذ الطول ديالي اللي بغيت، انا درت 130 زائد سنتيم ديال العطفه. غنطلع في الجناب ديال الجليل ب3 ديال السنتيم. صافي غنقطع غير الامام، الخلف نطلع في التركيز. كاين الاختلاف هو في التركيز، غنطلع في التركيز 2 سنتيم، يعني غندير التركيز العادي ديالي. نطلع 2 سنتيم في التركيز ديال الخلف، لان قلت لكم الامام فيه قطعه في الكتف. صافي غادي نقطع الثوب، نقطع الخلف في فتحه العنق ديال الخلف 2 على 9. غنحيد الخلف ونخلي الامام، وغادي نقطع الحاشيه. ضروري نقطعوا الحاشيه.
غادي نهبطو ب40 سنتيم، نهبطو ب40 سنتيم في الكول ديال الامام، يعني حتى البيست 40/9 على شكل في، وغادي نقطعوها. نهبط ب6 ديال السنتيم باش نديرو القطعه ديال الكتف، وغنطلع فوق منها بسنتيم ديال الخياطه نقطع. غنجيب الباترون ضروري ديك القطعه اللي شفتو فوق ديال البوليرو، غادي نديرو لها الباترون ضروري باش ما نضيعوش الثوب. وغنطراسيو هاد الجزء العلوي ديال البوليرو ديال الربوع الامامي، يعني الربع الامامي. غير هنا غادي نهبطو شويه على الحزام، غنهبطو بواحد 10 سنتيم تقريبا، ونمشيو بشكل مائل على هذا الشكل كما كتشوفوا صافي. وغادي نقطعوه بعد ما قطعنا هاد الجزء غادي نطراسي في الوسط ديالو خطوط باش ندير التوسيع اللي بغيت، خطوط عشوائيه غنقطعهم وغندير بهم التوسيع. قطعتهم، بعد ما قطعناهم غنستفوهم بشكل مرتب وغنثبتوهم. غناخدو الوسع ديالنا اللي بغينا على حسب الثوب شحال باقي لنا. بحال هنا راه ما بقاليش الثوب، واخا كيبان لكم راه كامل الثوب راه عندي ناقص. غادي نثبتو بليبانغ وغادي نقطعو.
صافي هنايا كنقطعوا القطعه ديالنا. دابا غادي نفصلوا الجزء العلوي، داك 6 ديال السنتيم اللي قطعنا غادي نقطعوها باش نلصقوها في هذا الجزء اللي فصلنا دابا. هذيك القطعه ديال 6 ديال السنتيم غنزيدو عليها سنتيم في الفوق، سنتيم لتحت وسنتيم الفوق، يعني غادي نقطعو 8 ديال السنتيم في العرض. نقطعو 4 ديال القطع. بعد ما حيدنا لي بانكل بقات عندنا القطعه ديالنا اللي كنديروا فيها كشكشه. من بعد هاد الثوب اللي بقى غندير منه حزام، وغندير منه الجزء اللي غيدخل فيه الحزام، واحد القطعه صغيره اللي كيدخل فيها الحزام. الحزام خدي العرض اللي بغيتي والطول كذلك اللي بغيتي، الاحسن ما يكونش عريض بزاف. صافي هذا هو الفصله ديال الفصله ديال البوليرو ديالنا، ما فيش ليموج، يعني صافي هنا غنكونوا سالينا الفصله ديال البوليرو.